أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. माशाअल्लाह आपके सामने सूरत यूनुस की आयत नंबर 51 से लेकर 55 तक तिलावत की गई है। आपके सामने सूरत यूनुस की आयत नंबर 51 से लेकर 55 तक तिलावत की गई है। जज़ाकल्लाह, सदक़ल्लाहुल अज़ीम।